الجوهرة FM. وتحلى الايام، وتحلى الايام. يحكيوا على راديو اسمها جوهرة FM، وهي اسم على مسمى، ديامونتا ياقوتة وفيلها حلاوة كي البقلاوة. الحمل. انا عمري ما عرفتك حيولجي في الدنيا هذيا، وعمري ما عرفتك ما عندكش ضمير. تي انت الحمل وديع كالحمل، بولفيانة والسياسة والقليب الطيب والحنين. ما تحاولش تستغل ظروف الناس اللي دايرين بيك لحاجاتك الشخصية، على خاطر رد بالك في الدنيا هذه ما تقولش العباد اللي دايرين بيك طيبين وعلى نياتهم، فما شكون يفهم ويعدي لك بكيفه، اما كي يتقلب عليك تخسر انت. الثور. رد بالك تبطيش في الاتهامات على اليمين وعلى اليسار، هذا الكل ما عندوش مبرر على رأي السيد اللي قال مالا الواحد يجم يضر العباد ويضر الناس اللي دايرين بيه من غير ما يفيق. الواحد يجيك البلاية غافل، يكون شي قاعد يلقى الناس اللي دايرين بيه الكل ولو مقلوبين ضده ويسبوا فيه، عيب والله العظيم عيب. الجوزاء. الايام الجاية ان شاء الله باش تعمل فيهم برشا حاجات حلوة وباهيه، وهذاك اللي باش يخلي ثقتك في روحك تزيد. انت avant-gardiste من صغرك، ديما تتنبأ بالحاجات الحلوة وتحققهم وتعملهم قبل الناس الكل، هكا عندك الذكاء والفطنه وسابق عصرك كما يقولوها. السرطان. جايتك سحابه عاتية يلزمك تواجهها بالصح والصحيح. شنو هو الصح والصحيح يعيشك؟ الحق هو الكل والطريق الصحيح هو الكل، هذاك علاش تربح وتخرج ديما فايز كالعادة. اللي يمشي في طريق صحيح لا يتدردع لا يتيح. الأسد. رد بالك واستحفظ على فليساتك يعيشك، الأيام اللي جايتك البورصة متاع فلوسك باش تتيح، مناش من مد ما ترد الجبال تتهد وانتي نازل تفاتق على اليمين وعلى اليسار، شي تهديه وشي تعطيه وشي تشهي فيه بروحك وشي تدلل بيه في اللي دايرين بيك، وبعد تقولش بيني فلست ولا وصلت للفلس. كولو قيس يعيشك قبل ما تصرف الدنوس احسب له حسابه. العذراء. بحلم بيك انا بحلم بيك، وانت هالمديدة حال معاشق وسرح والهاء، الحب عامل فيك صحة ليك، اما حويجه برك ما تتسرعش باش توصل للي تحب عليه. قال لك الحاجة البنينه ما تطيب كان سله سله، وكعيبه الغلة البنينه ما تذوق حلاوتها في فمك كان كي تبدا طايبه. الميزان. عامل لي شاشيت هذا على راس هذا هالمديده، الله يهديك ما عندكش الصبر وما عندكش الحكمة، تحب كل شيء تو تو مهما كان الثمن، وعندك ساعات منطق الغاية تبرر الوسيلة. انا عمري ما عرفتك هكا، انت هازي ومادي، انت الميزان كوف الحق والعدل مركوزه عندك وتعمل في الحيلة والغشه، الله يهديك. العقرب. انت اللي فالك موزيكا سي العقرب اليوم، وانت اللي عندك mode على جو les romances والاغاني الحلوة هذيا. روحي نور عيني في بعدك رسيني، كلمني كتير من اي مكان، صوتك وانا وحدي بيحرسني ويديني امان. روحي نور عيني في بعدك رسيني، كلمني كتير من اي مكان، صوتك وانا وحدي بيحرسني ويديني امان. القوس. قاعد تعمل في برشا تضحيات على خاطر الاخرين، هذاك علاش انت وليت اضعف واحد في اللي دايرين فيك الكل، كل مرة ساكت وصابر وتعدي. مالا الناس تستغل طيبتك وتسخيب وضعف. ساعات لازمك تتعلم تقول لا، وساعات لازمك تتعلم تحط النقطة فوق الحرف. الجدي. رد بالك تخلي روحك قدام مفاجآت ما كنتش تتوقعها والا ما كنتش تتصورها. في الدنيا هذه كل شيء ممكن، اللي الفوق يولي اللوطه واللي اللوطه يولي الفوق، الواحد ساعات ما عاد يفهم شيء. الدلو. رد بالك تتسرع كي تاخذ القرارات نتاعك، خلي الوقت ديما لصالحك، الفايدة مش في شكون كمل الاول ولا شكون ربح الاول. قال لك rira bien qui rira le dernier. الحوت. ديما تعمل على الناس اللي دايرين بيك وعمرك ما عملت على روحك، وهذيك اكبر غلطه عملتها في حياتك. في الدنيا هذه يدك اليمين ساعات ما يلزمش تثق في يدك اليسار. هياك هاو عاد هذايا الفيل وعلى ربي الكمال. كالعادة نهار المبروك يبان من صباح وديما على جوهرة FM.